بقول لك يا بابا انا عايز ايفون 15 برو ماكس زي اصحابي. وايه يا ابني ايفون 5 14 برو ماكس ده يا ابني؟ سندوتش جبنه جديد ده ولا ايه؟ سندوتش جبنه ايه بس يا بابا؟ ده تليفون جديد لسه نازل. اه تليفون، وبكام يا ابني التليفون ده؟ بيني وبينك كده يا حاج سعره 98,000 جنيه. 98,000 عفريتي نططوك. ده انا اتجوزت امك بربع جنيه ورق. اعمل له ايه ده بقى دلوقتي؟ خد يا ابني، صرف نفسك بده اليومين دول لغايه ما تفرج. خد، ده هيقضي الغرض برضه. خد بدل 92,000. 92,000 ايه؟ خد، ده جميل ده. خد امسك. هات يا بابا. ايه ده؟ ايه ده يا بابا؟ انت بتهزر يا بابا؟ ده تليفون ده واقع من ابوه وامه ده ولا ايه؟ فين ابوه وامه ده؟ ايه ايه ده؟ ده شغال. الحمد لله. احسن من مفيش.